أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك. سبحان الله. يا صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما هم بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله